حبايب، هاي الاطفائيه، وراح اراويكم الحريق. الله اللي يستر. بدأت الطرق تميل يمين يسار بصعود على جبال ايطاليا الجميله. الشمس امامنا والحريق وراءنا، ونحن لم نعرف مصيرنا شنو. وهدولة شوي بدأت تقلق، عندنا بس بطل مي واحد صغير ومشروب نصه. شطف. هذا كله احنا بيه. هاي قرية كلش صغيرة اسمها سيتشيلي، جاي نطب مطاعمها وهاي بيوتها وهيج cute، وهاي كلها حقول مال عنب. هذا عنب احمر راح يصير wine احمر بالمستقبل. بدينا نوصل لايطاليا اللي انا احبها. اوف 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 اوف. حبايب، اللي مرته تزعجه جيبوها هنا. انا كنت متاكدة هاي كنت حاجز من كل قلبك. هاي يعني باع نص الشارع art sculpture. لا احنا عادي شو نصور بيوت العالم يعني، والله ما ادري. الحمد لله على السلامة baby، الحمد لله على السلامة بنص حرائق ايطاليا يا قلبي انتي. I'm excited لان جوي واجوائي وعلى الجبل، شكلها قلعة قديمة وبها حتى كنيسة من الجهة الثانية مرتبطة بيها. Hello. هوتيل عندهم ال wine مالتهم، عندهم الزيت زيتون مالتهم، منتجاتهم كلها من نفس القرية. وهذا المطعم. Yes. Here we have two tables. The Hello. one on على كيف؟ شنو؟ قاعدين فيلم Gladiator، ما تقول لي احنا وين؟ Was a monastery and it was also the summer house of the Archbishop of Florence. Oh. There's also a big table here in front of us. And this table on Sunday, when it's a train days of the week, we do barbecue night or fish barbecue night. And for breakfast, you can come here between 7:30 and 10:30. تخيلوا الريوق هنا guys. بس حتى شوي اوقفكم هنا على هذا الجمال، باع المنظر. اليكسو، حلو هذا المكان. تشوفون مثل الكنيسة هنا، هي monastery كانت، وال bishop مال فلورنس كان عايش هنا. Till there until Ice americano يا حبايب. هاي الغرفة مالتنا. طبعا هي الباب مو قصيرة بس هو طويل. اوه، هدولة شقة حبايب، شقة كاملة هي بس بطريقة الشاليه. واحنا نشتغل بالعقارات، sorry يعني انتم بكرامة لازم اراويكم الحمام، بس هو هذا مو للبيع يعني. باع الاخشاب القديمة لحد هسه محافظين عليها، وحتى القاع اللي مختاريها هاي عم تبقى البرودة بالغرفة، وهذا الشباك مطل على المكان اللي كنا بيه. لا، ال view كله. لا لا، يعني ابو اللول بدع بالحجز، اللي يرضى واللي ما يرضى ابو اللول بدع بالحجز. انصحك يعني، انصحك من كل قلبي تفتح agency السنة الجاية. ايه، هو مطار كامل حجزه غلط. وزين مو الاسم. اكسو، خلينا نشوف ال view حبيبي. حلو، وهذا المسبح منا. الوضع الحالي حاليا الجنط كلها. اليكسو، اشبعكم تليفونات هاي السفرة، بس عمو شوي نستمتع. هاي اليومين بس دق يوتيوب، دق دق يوتيوب. طبعا هاي تغيرت شخصيتها بايطاليا، صارت علينا هيك متكبره، صار ما تحكي ويانا وتتشرط وسوولي وجيبولي باطه بوطه. خلصنا shower، ارتاحينا شوية، حضروا لنا السيارة، وهسه راح ننزل إلى قرية نتعشى عشاء توسكاني. لا، أبو لولو، اختيار الأغاني بالسيارة. Sei solo te. هلا والله، هلا والله هدولة. اوه. لا حد يقول لي ما اندل. La Loggia di Chianti، هذا مطعمنا اليوم وهاي الدخلة مالته. كنا فوق. طلعت خبلين اليوم مثل كل يوم. تاخر look. تلاحقت الجملة بآخر لحظة. اطلع اطلع لولو برا، خل اسوي look. يلا تراوني look مالتك ايطاليا. انت المنظر. تعالوا تعالوا، شكرا. انت المنظر. شكرا ام لسان. لا، انت المنظر. okay. لا والله. okay. انت أم لسان. المنظر. واو، هذا المنظر الروعة، wow. حبايب، هذا جاي من الحديقة مال المطعم والحديقة مال الشيف، هو نفسه شخصيا جايبه. Peperoni، يعني فلفل بارد، وهذا ال spinach يسمونه Indian spinach، وورد من الحديقة، وهذا الصغير يقول قام يطلع من الحديقة من كيفه، يعني يسمونه wild spinach. وهذه متخبلة بس تريد تاكل وانا قاعد اشرح. حبايب، يمكن اكثر شيء fresh ماكلينه بحياتنا انا وهدوله. تحس وكانه انت، ما أعرف، احس حلقي واقع بالحديقه، ما أعرف. بس الحمد لله والشكر، صارنا ساعة نرش سبراي على هاي البقة، بالنهاية طلع بسمار. حلو، هنا وصلنا للباستا بالثوم، بس ثوم، باستا وثوم. هذا ستيك من هذا الزين، همين Tuscan pyramids pasta. تجربة مو كلش wow. صح كل شيء كان fresh، بس مو كل شيء fresh يعني طيب. منتجات صح مبينة انه هي هسه سووها وخلصوها، ولكن ماكو نكهات، ما حسينا بنكهات غير هذا ال starter مال البيبروني. بس هو مو كل شيء طاب طيب، ممكن شارع، ممكن مطعم على الرصيف طيب. بالضبط، فاحنا جايين من فلورنس، الاكل مال street food وهذا كان كلش طيب. هسه شوي انصدمنا بمنتجات شويه اكثر organic، اكثر جايبيها من الحديقه، بس احنا ما استذوقناها صح. وقفوصي مفوصي، يعني القفوصي الحسابوسي جاي tutto bene يعني. Are you ready for Christmas game? Guys، Christmas بعد 3 اشهر. كايلي، يا كريسماس؟ ولك لا، ولك لا، ميتين حر، 37 درجه حراره. No. تو. ما حد صبرنا على هاي السفرة غيركم، وما حد مخربها غيركم بنفس الوقت. احنا قعدنا مطعم كلش غلط، قعدنا مطعم بالعامية يسمونه فاول. شايف الفاول؟ يضحكون عليهم baby. اوه، هاي كلها تراسات هنا هدوله، wow. صعد هنا. اي، جاي يلعبون ددا. احنا قعدنا بمكان كلش غلط هدوله، والله I'm so sad. Perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene, se il mondo è matto, matto per matto, sarà perché ti amo. Mia, just هاي الاغنيه مالتي my favorite، اسمها هوليت Hotel California، okay؟ أنا مالتي خطفوني. ولك ايش جاب هاي على خطفوني؟ خليني ساكت. Are you ready? Just highway. خطفوني. هاي خطفوني. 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 انتهت ليلتنا اليوم، so bye، ال vlog راح ينتهي. مو هسه، بعد عندنا باكر. لا، مال ال vlog مال اليوم. آه، مو هو اليوم راح ينتهي اليوم ال vlog. لا، مو هسه الليل لولو، ايش راح تسوي؟ راح يعني تطير؟ يعني الليل اليوم خلاص هسه. راح تباوع اليوم. ال vlog خلاص. راح ينتهي، يستمر باچر. اه، اليوم راح يخلص. بس هسه. ايدي انتهن. هسه الاب المضحي. Bye bye YouTube كايلي. Guys، قد احنا محظوظين بهاي الحفله الحلوه. وهذا اول ريوقنا في هذا الفندق الجميل، على هاي البساطة، على الأخشاب، لا LED ولا نافورة ولا شقلمبات، على البساطة، على الطبيعة. وهذه هي فكرة هذه السفرة. Good morning. صباح الخير هدولة. صباح النور. Wow guys، خلي احكيكم فد سالفة. قبل يومين رحت shopping، زين، فقلت يلا خلي اشتري انا فد شي لنفسي، يعني فد شي من نفسي، يعني انا ادفع من كارتي، okay. بعدين اشتريت، بعدين دفعت بالكارت مال لؤي، يعني بالغلط، والله بالغلط. شو اشتريتي؟ زين، اشتريت يعني هسه يلا فد شي- شفقة، ايه. فد شي صغير يعني شفقة. بعدين لؤي كان يقول لي لا لا، شفقة من وين؟ شفقة من وين؟ شفقة من كوتشي. ها، من جوتشي. يعني لؤي كان شي يقول يلا خليها هي، ما طول دفعتي من كارتي، هاي هدية عيد ميلادك، ليش احير؟ زين، انتي رحتي، يعني كنت ناوية ادخل كوتشي وديور. روحي ديور بالغلط، دفعي جنطة بالغلط، سوي غلطة مرتين. بالعافية. فهاي يقول لك تعلم من اخطائك. بس انا تعلمت من الخطأ مالتي. وانا تعلمت اخطائي انه كارتي عندك. هاي كل احنا نتعلم اليوم. شنو الدرس؟ اليوم معلم قوي. احنا هسه احنا برادا دي كيانتي، اللي هي مثل المدينة صغيرة قديمة قريبة على الفندق مالتنا، بين دربونة ودربونة تراس صغير وصعدات، ما احكي لكم على الصعدات. هذا مطعمنا اليوم مال العشاء. طبعا مع الاسف صرنا مجبورين نعطي لاطفالنا تليفونات، احنا كلش ما نحب هذا الشيء. بس هاي اول مرة بصراحة. اول مرة، بس عم شوية نستمتع. ورا 20 يوم هاي اول مرة. صح. هاي باستا بلحم الغنم، fried aubergine، beef carpaccio. وانتهت رحلة كيانتي، واحنا بالتوجه الى روما ومطار روما الى الذهوب الى منشن ميونخ. هاي اكو واحد مرة سأل وليد، قال له انا طيارتي المنشن، قال له بس انت حاجز لميونخ. فذاك ظل حاير، قال اوف، شلون غلطة. We made it Italy. كانت سفرة so relaxing ويا الأطفال والحفاضات والريوقات. رحت ما مشي بيتي، شو رجعت؟ اي. رجعت. مشترية صبغ مو باستا. طارت الطيارة، طارت الطيارة، طارت الطيارة. Hello ألمانيا، hello ألمانيا. الحمد لله على السلامة، مع السلامة. شلون كانت السفرة؟ مو حلوة. وليش؟ شلون كانت إيطاليا؟ مو حلوة. والآيس كريم؟ مو حلوة. والباستا؟ مو حلوة. والألعاب اللي اشتريناهن؟ أنت تونست لو لا؟ لا. أخ. شلون كانت السفرة؟ زينة كلش. تونستوا؟ اي. زين، وين كايلي؟ وين كايلي؟ لا، جوا الميت؟ وينها؟ وين لؤي؟ وين لؤي هوازن؟ وين لؤي؟ وين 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 وين؟ انت ليش ما تاكلين كايلي؟ ما ادري اسوي رجيم. مسويه رجيم؟ كم كيلو لازم تنزلين؟ Four. أربعة. شوي hyper اليوم. انت شو من hyper؟ يعني سريعة، fast. يعني انت صريا. كافي، يلا كافي. ايس، خليه ياكل، ايس، خليه ياكل. خلي ياكل baby، خلي ياكل حبيبتي، ليش؟ خلي ياكل candy، candy good. يعني في baby، جاي ياكل، جاي ياكل. كافي اليكس، كافي. رد السوالف، انت مو عندك سوالف. صح لو لا؟ One, two, three. مو هي كاس العالم امكم. قز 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 قز. كافي، اخر. 1 2 3. Wow. بدون اي transition وصلنا الى دبي دار الحي واخيرا بعد سفرة جميلة، بس شنو؟ قلبنا انشلع، تقطع، عضلاتنا تقطعت، اعصابنا اتشلعت. رجعنا دبي، رجعنا لماكينة قهوتنا المشتاقين لها. Welcome back. واحلى ice americano لبنت عمتي، بنت عمتي هديل. يا عيوني كذابة. يا بس انا ايش قلنا؟ واكلين بيض وطماطة، ها؟ يوميا باستا. خب ايطاليا شنو ريوقاتهم؟ يعني على الريوق يحطون بيتزا. مو؟ I'm coming. Catch me if you can. اجيت اجيت. هسه شو نسوي؟ تعرفون الاطفال ما كانوا ويانا بالسفره، فراح نشغلهم ال vlog مال ايطاليا. باعوا اول لقطه. ها sorry، اراويهم هاي، هو نازل already على اليوتيوب baby، ارجع اصوره يعني ب vlog ثاني؟ Okay يا بكاي، تريدكم تشوفون هذا ال vlog، يجوز انتم ما شايفينه. الله، واخيرا واخيرا كل من بسيارته، ماكو تنعوص، ماكو ون ونق. اي. I get you Barbie girl. Sing it a little faster. تندمت، فكرت كانت غلط. عمي 3 اسابيع باوروبا، مشتاقين لهاي الشوربه الطيبه. كيولي شوي اريد شوربه عدس، اريد شوربه عدس. صمونه. ماما. اطبخ لك كوزي ودولمة، بس المشكله ما تمشي. لا لا، كثر الله خيرك. اذا اكو دخنه تجي على الكاميرا يعني الامور طيبه. ايش قلت لكم؟ بعدها تتبخر. يا بس صار بينا هسه مال نوم.